ميرسي كامل les messages تاعكم. باش نريبوندي على كامل الاسئلة تاعكم، حنحط لكم هنا تاع les questions، سقسيوني واش راكم حابين على l'événement ولا اي حاجه، et je vais répondre اليوم. Voilà، parce que على بالي بلي راني مقصرة في حقكم. Je rêve ولا bijoutier بعث لي المرأة مكانها المنزل؟ شتشرو عليه ال challenge؟ تهضر معايا؟ احي احي، وكاتب عيد المرأة. المرأة اللي تشري عليك يا اخ، شكون يشري عليك الذهب؟ الرجال؟ C'est incroyable. المرأة مكانها المنزل. نتغزل، قالوا ما ديريش عليه. نتغزل كي نشوف ناس ما يحبوش une femme اللي تنجح، عندها business. اللي يسمع شغل شفتي البنات، يسمع شغل ندي فيهم يشطحوا. C'est incroyable، c'est incroyable. اذا ما كنتيك من la part تاع واحد هكا normal، بصح bijoutier جاي هضره هضره كيما هادي، c'est grave. دخلت ال compte تاعي لقيتو يفولويني. خويا، علاش تفولو فيا؟ Why you are following me? I don't understand. يا خويا، ما سلكناش، ما سلكنا ni من المرأة ni من الرجل ni من. Mais bon، خلينا نكونوا positifs، parce que انا الحمد لله، it's a good day، it's a good day, yes. والمرأة بلاصتها وين تحب هي، c'est elle qui décide وين هي حابة تكون. حابة تريح في الدار، هي décide حابة تريح في الدار. حابة تخدم، هي décide حابة تخدم. حابة دير business، هي décide حابة دير business. حابة دير sport، هي décide حابة دير sport. بلاصة المرأة وين هي حابة هي تكون. Voilà. علاش تحشمي فيا؟ علاش؟ ما قالوليش، ما قالوليش. C'est la première fois تقولي لي. مروه، علاش ما قلتيش بلي شهادة تاع العسل؟ شكرا. Très bientôt، très bientôt. ما تفكرينيش، كل نقولوا علاش طولت هكا. Mais bon، الخدمه، واش نديرو، هذه هي. Mais très bientôt ان شاء الله، très bientôt، très bientôt. ما تفكرينيش، كل نقولوا علاش طولت هكا. Mais bon، الخدمه، واش نديرو، هذه هي. Mais très bientôt ان شاء الله. مروه حدير atelier dessin ان شاء الله نهار ال bootcamp، donc on est là pour acheter كاع ال matériel. J'ai hâte. Are you excited? Yes, I'm so excited. راح يكون l'événement هنا، شوفوا لي، حيكون هنا، mais راح تكون واحد la déco، واحد les activités، واحد oh là là là، j'ai hâte، j'ai hâte. Comme si راح نديرو شو يسموه، واش يسموه، comme si راح نديرو team building. شوفوا l'espace déjà شحال هايل، شحال كبير، les activités، les trucs، traiteur لهيك، y aura un piano هنا، y aura des ateliers هنا، وال business bootcamp راح تكون هنا، وانتم راح تكونوا قاعدين هنا وتدوروا partout. J'ai hâte. Et en plus شوفوا انا ساره، والله I'm so excited، يعني واش رانا موجدين. والله ما صراتش. Voilà، en plus de ça تجيو شوفوا نغمسوا من الطبيعة وتعلموا ال business وكامل، we have fun، وناكلوا ماكله بنينه ونديروا des activités. الله الله، زيدوا تشوفوا العواد، العواد يمدوا لنا good energy. الاخرى داير حاله. شوفوا شوفوا شكون تلقاو هنا، شوفوا تلقاو هاد الزين، تلقاو هاد الزين. تدير معنا bootcamp وتدير معنا bootcamp. لا لا، لا ما حبش. Alors beaucoup de questions على ال bootcamp كيفاش et tout. كاين اللي بالك كلمة bootcamp ما فهموهاش. Bon، pour اللي حابين يحضروا ال bootcamp هذا، ماشي لازم يكونوا عندهم business ولا، المهم الناس اللي حابين يتعلموا في هذا المجال تاع ال business، ال marketing، ال finance، كامل يحبوا يطوروا من نفوسهم، حابين يستفادوا. Voilà، et pour les tickets راهم disponibles، يكونوا disponibles demain ان شاء الله، à partir de demain ان شاء الله. كانوا c'est prévu اليوم العشيه، mais غدوه ان شاء الله يكونوا disponibles في كامل les boutiques تاعنا et عند اوربيت في Alger. Voilà، les tickets يكونوا disponibles اللي راهم حابين يحضروا. Voilà. دم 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 سالمين. يا اختي carré، ربي خلقو carré، واش ندير؟ نليميه، نحب وجهي carré.